مرحبا أصدقائي، معك المهلب علي. حاليا في الكامل والوافي جاي نصور سيارة عمرها 44 سنة وكانت عشق للعمانيين، والحين مع يا هلا فيك اخوي المهلب. معك محمد الحكماني من ولاية الكامل والوافي، من عشاق السيارات الكلاسيكية. طبعا هذه سيارة نيسان جيتي سي 110. طبعا هذه السيارة صار لها عندي تقريبا 6 سنوات من أخذ هذه السيارة. مرحلة تجديد السيارة مر بعدة مراحل، اللي هي في سلطنة عمان بعض الخراجات المتخصصة، وكذلك نقلت السيارة من سلطنة عمان إلى الإمارات. بعض التعديلات أو اللمسات المهمة في الإمارات. تعتبر هذه السيارة الأولى أو العائلية الأولى في زمنها، اللي هي سنة 1977. كانت السيارة الأكثر استعمالا في سلطنة عمان بالمقارنة مع اللي هي الدول الخليجية الأخرى. كذلك على مر السنين تطورت السيارة من عائلية إلى شبابية. تحولت الشبابية رقم 1 إلى اللي هي الحين حاليا سنة 2021 تعتبر السيارة النمبر 1 شبابية، اللي هي طبعا في الفئة الكلاسيكية. نتكلم في المحور اللي نتكلم فيه فقط داخل سلطنة عمان. أما إذا رحنا لدول خليجية ثانية في عندهم سيارات تطرقوا للسيارات الأمريكية والسيارات اللي هي الألمانية. أما بالنسبة لسلطنة عمان اللي هي السيارات اليابانية كانت الرقم 1. طبعا مرحلة تجديد السيارة استمرت 3 سنوات، اللي هي أول سنة بديت أجمع فقط القطع. استمريت في تجميع قطع الغيار السيارة، سواء الإكسسوارات أو سواء الأغراض اللي هي الميكانيكية. بعد ذلك انتقلت إلى مرحلة الصيانة الفعلية. الصيانة الفعلية اللي هي تغيير لون المركبة، كان طبعا لونها نفس اللون لكن قديم. كذلك اللي هي صيانة القطع التحتية، كذلك صيانة السيارة من الداخل. ولا زلت إلى الآن شغال في عملية الصيانة. طبعا مثل هذه السيارات الكلاسيكية تحتاج إلى صيانة وكذلك تحتاج إلى رعاية. كيف الجانب الرعاية للسيارة؟ جانب الرعاية للسيارة يكون باختيار اللي هي موقف مناسب للسيارة، اللي هي عن أشعة الشمس، كذلك عن الرطوبة، كذلك عن اللي هي الأماكن اللي هي تدخلها بعض الحيوانات الصغيرة يمكن تخرب عليك بعض القطع اللي هي موجودة في السيارة. بالنسبة للسيارة بشكل عام حاليا أصنفها من اللي هي الجيد جدا، ليست بالسيارة الممتازة اللي هي النمبر 1، وذلك لأنها سيارة مستهلكة 44 سنة. كل هذه السنوات كلفت السيارة إلى تغيير معظم القطع الأصلية اللي هي نزلت من الوكالة. طبعا السيارة تميزت ببعض الإكسسوارات مثل اللي هي علامة اللي هي البترول، الجانب هذا اللي هي علامة تانك البترول، الجانب الثاني اللي فيه علامة الزينة. كذلك نتكلم عن الجنوط أو رنج السيارة اللي هو الوكالة الخليجي النمبر 1. نزل اللي هو في الرمانة أو الطاسة بعلامة شكل اللي هو حرف الدي، اللي هي السيارة الخليجية العمانية اللي هي وارد سلطنة عمان. كذلك تميزت السيارة بعلامة الداتسون اللي هي السيارة العمانية وارد شركة الحشار. تميزت الجيتي سكايلاين بمجموعة كبير من النياكل، ربما تكون لها إيجابية أو سلبية. الإيجابية اللي فيها أنها أعطت السيارة رونق وجمال، سواء كانت في المقدمة أو كذلك في المرايات اللي هي اليمين واليسار، كذلك النياكل الموجودة على القزاز الأمامي وقزاز الأبواب وكذلك في الخلف. هذه النياكل أعطت السيارة جاذبية وانفراد عن بقية السيارات في موديلها. لكن المشكلة السلبية اللي فيها في العصر الحالي صارت هذه النياكل قطع نادرة وصعبة التصنيع. فاللي عليك اللي هو الموجود في الوقت الحالي انك تحافظ على هذه القطع بكل ما أوتيت أو بكل المستطاع. أول ظهور للسكايلاين كان 1957 من إنتاج شركة ذا برنس موتورز. بعدها صار اندماج مع شركة أخرى وتكونت علامة تجارية داتسون، فصار اسمها داتسون سكايلاين. سكايلاين فيها 3 إصدارات، 160 180 و240، نفس هذا اللي معانا.
سكاي لاين تعتبر من أعرق السيارات اليابانية وأكثرها شهرة وشعبية. هذا الموديل من 1972 إلى 1977، ويعتبر هو الجيل الرابع من سلسلة سكاي لاين، وبيعت منه 650 ألف سيارة، وأعطيها رمز C110. ومصمم هذه التحفة الكلاسيكية المهندس شينتشيرو ساكوري الياباني. تعتبر هذه السيارة الكلاسيكية من أقدم السيارات الكلاسيكية الرياضية، سواء كانت في الماضي وحتى في الوقت الحالي. فالصعب الشخص يملك مثل هذه السيارة في الوقت الحالي، فاللي متوفرة مع مثل هذه السيارة يحاول يحافظ عليها على شكلها الأصلي من المصنع، ما يحط لها لا قطع تجميلية ولا حتى قطع اللي هي زائدة زوائد وإلى آخره. خلصنا من تصوير هذا سكاي لاين السيارة اليابانية العريقة. أتمنى أن تكون عجبتكم الحلقة. لا تنسوا تعملوا لايك وتعليق واشتراك. شكرا جزيلا.